كتير مهضومين النجوم على السوشيال ميديا مثل الولاد الصغار، أوقات بيتعاطوا مع بعضهم على طريقة بي أقوى من بيك. فهالأسبوع أطلق النجم السوري حسين الديك حزورة وقال فيها في مطرب من السويدة، كل ما حدا غنى أغنية بيروحوا بيسجلها وبينسبها لحاله، مين المطرب المقصود يا شاطرين؟ ولما جاوبوا أحد المعجبين وذكر اسم النجم السوري حسام جنيد، جاوبوا حسين الديك وقال بلهجة فيها سخرية دغري حزرت وخربت المسابقة على المتسابقين. وكلام حسين الديك إجا تعقيبا على أغنية جديدة أصدرها وعلى أغنية أخرى صدرت لحسام جنيد بالتزامن وعشوي كأنهم أغنية واحدة. لما همسة تقول بحبها أعطيني غمرة حب بربها، شو بفرح فيك بيفرح قلبي تفرح روحي دخيله لالله. إذا في أحلى منك ما في لا والله، ابعد لحظة عنك حبك مجنني ومنسيني اسمي، بموت وما بخون مليون بحبك مليون، بحبك عم بتحدى الكون.